قلت لك ملي كنت صغير. قال لي شفت انا راه الدراهم والو والو والو. ما انا قلت انا، قالها لي في اول رمضان، قال لي انا ما نكسيكش. قلت انايا ما انا كيف ندير، رحت لخالي دار لي بشحال، دار لي 10,000 نهار 300,000، طاح لي شهر ب 300,000. وين؟ في بني يعقوب حداها من هيك، شايف شارفه. دون شاف شو. وقلت له رحت لخالي ثم طول رمضان ذاك طول عقب عليا طول صباح عشية للمغرب ما نخرجش الدار، 10,000 النهار. من بعد خدمت جبت كسوتي وزادني شفت انا شو من عدو كسيت روحي ما كسوة كاع، ما هيش كسوة كاع، مش كسوة. ومن بعد تميت العام الاخر وليت نخدم في البيض، وليت نجيب 25,000، وليت هاك نولي درك راني في قهوة، وليت نجيب راني في قهوة وانا نجيب فيه 150. الله يبارك. ومن وين كنت تخدم هاك؟ من كان عمري 7 سنين. الله يبارك. وحدك؟ وحدي والله. تاكل على وحدي. روحك؟ سيدي والله قلت لك وحدي. ودركا شحال عندك؟ عندي 13. وتقرا؟ نقرا، ايه نقرا زوج متوسط. وكي تعود في العطلة تخدم كيما هاك؟ نخدم فوق. ها العشوة ثاني نخدم في العشوة كعود اختبارات وحية، نخدم نجيب مع العشوة حماية قهوة، في الليل نحفظ، نقعد مجوي ل 12 نرقد. ل 12 ترقد؟ من المغرب حتى ل 12 ونحفظ، غدوة صباح نروح نقرا، ونعقب اختباري نزيد العشوة نخدم نجيب 20,000 نديها للدار، ولا مرات حتى 50,000 مرة. وشحال عندك خاوتك؟ عندي اختي، ما عنديش خويا، عندي اختي واختي. ودركيا نقول لك العيد دركيا كما عيد نكسي اختي، نكسي. انت طفل؟ انا طفل، نكسي اختي، نكسي يما، نكسي اختي صغيرة. شفت تاعنا كي ما يخزرنا، ما يخزر، كان ما يخزرنيش انا، كان يقول لي انت ما نخزركش، ولا دوك ما يخزرناش قايتين ما يخزرناش. مالا دركا راك تاكل على روحك؟ تاكل على روحك. قال لك اخدم على روحك؟ ايه قال لي اخدم على روحك، قال لي ما دار ما نخزركش فيه. وكيما هاك خير ياك؟ لا كيما جينا كيما نوريك علاه كيما. اعتمدت على روحك. ايه اعتمدت على روحك، ربما كتكبر والله هي والله عاد كيما هاك انا كاع تاع دخان تاع هوايش تاع دون تاع نقلبها ساعة جابدة تاع دخان، يقول لي واحد يقول له ساعة جابدة تاع دخان، ساعة نعود كاع ومن بعد نعود خير من الضياع. مش عارف، ومن بعد اللي تشريها دخان 20 في الباك طلعت لك 600,000 الشهر الهام. والله. عام شحال طايح لك؟ 10 شهر طايح لك ب 6 ملايين. 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين عام عامين، عام عامين، عامين تعشي بكراستك. الله يبارك. المهم راك تاكل على ربي. ايه، تاكل. ها هي نص ربي. ايوا واش تقول للشبيبه؟ واش تقول للشبيبه اللي كيما انت؟ ايوا شبيبة. ها؟ ايه قول لهم هنا، قول لهم. اهدر لهم، اهدر لهم. الشبيبة اللي كيما انت واش تقول لهم؟ وجه لهم رسالة صحيح. اخدموا على رواحكم وراكم 13 كبار ياسر، كبار ياسر 13، ومش صغيرين. 13 هم يحصرها، 13 دوك راني يحصرها، راني نصرف ضرب حتى مش نصرف، مش حتى نكسي روحي، نصرف نشري لما نشري لبوي كيما تعود عندهم نروح نسلم ها ون صحيح. ها هي سلام.